الأهلي يعقد جلستي تفاوض مع يوفنتوس لتولي تدريب الفريق. كشف سالم محمد سالم وكيل اللاعبين عن عقد مسؤولي الأهلي جلستي تفاوض مع الكرواتي كرونسلاف يوفنتوس للاتفاق معه على تولي مهمة تدريب الفريق في بداية من الموسم المقبل. يذكر أن عقد المدرب الكرواتي قد انتهى مع ناديه الحالي بيراميدز، وأن المدرب حتى الآن لم يتوصل إلى اتفاق مع مسؤولي بيراميدز بشأن تجديد التعاقد. إيقاف القيد يهدد انتقال ثنائي الأهلي إلى الفتح السعودي. ألقى قرار الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بإيقاف قيد عدد من الأندية السعودية بظلاله على تحركات سوق الانتقالات الصيفية، بعدما أصبح نادي الفتح السعودي مهددا بتعطيل صفقاته الصيفية، وعلى رأسها التعاقد مع ثنائي للأهلي إمام عاشور ومروان عطية. وجاء قرار الفيفا بإيقاف قيد 8 أندية سعودية من بينها الفتح والحزم والرياض، وذلك بسبب قضايا تتعلق بمستحقات مالية متأخرة للاعبين أو المدربين السابقين. لا يزال موقف الأنجولي شيكو بانزا لاعب الزمالك غير واضح بشأن استمراره مع الفريق خلال الموسم المقبل، حيث أن إدارة الزمالك لم تغلق الباب أمام فكرة رحيل اللاعب حال وصول عرض مناسب من الناحية المادية، وذلك على الرغم من تألق اللاعب خلال الفترة الماضية. كشف وكيل أعمال البرتغالي بيدرو إيمانويل المدير الفني السابق لفريق الفيحاء السعودي حقيقة ارتباط موكله بتولي تدريب الأهلي في ظل وجود بعض التقارير الصحفية التي أشارت إلى وجود اهتمام من الأهلي بالتعاقد مع بيدرو إيمانويل. وأوضح وكيل أعمال المدرب البرتغالي أن الاتصالات بين المدرب والأهلي ليست جديدة، ولكنها تعود إلى سنوات سابقة وليس مرتبطة بالفترة الحالية. وأوضح أن النادي الأهلي لم يتواصل معه مؤخرا بشأن تولي المدرب البرتغالي تدريب الأهلي كما يتردد، وأشار إلى أن المدرب البرتغالي لن يذهب للتدريب في مصر الموسم المقبل، حيث أن لديه خيارات أخرى سواء في الخليج أو بعض العروض الأوروبية. يتمسك مسؤول النادي الأهلي بعودة أحمد رضا وقيده في قائمة الفريق الأحمر بالموسم الجديد، وذلك باعتبار اللاعب من اللاعبين المميزين والذين يحتاج الأهلي لجهودهما في الفترة القادمة بعد انتهاء إعارته لنادي البنك الأهلي. ويرغب الأهلي في عودة أحمد رضا لتعويض رحيل المالي إليو ديانج الذي وقع عقود انتقاله إلى نادي فالنسيا الأسباني. نفى النادي الأهلي كل ما يثار عن تقديم أنيس بوجلبان مدير إدارة السكاوتينج طلب برحيل أشرف بن شرقي لاعب الفريق، وأوضح أن اللاعب مستمر مع الأهلي خلال الفترة القادمة، وأن الأهلي في حاجة إلى جهود اللاعب. تواجه صفقة انتقال النجم المصري محمد صلاح إلى يوفنتوس الإيطالي خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة عقبة كبيرة، حيث أشارت تقارير صحفية إيطالية إلى أن إدارة يوفنتوس ترى أن التعاقد مع محمد صلاح سيفيد الفريق في مشروعه الفني الجديد، كما أن اللاعب سيمثل إضافة قوية لخط هجوم الفريق. كما أضافت أن صلاح سيكون متاحا دون مقابل مادي لناديه الحالي، إلا أن العائق الأكبر يتمثل في راتبه السنوي المرتفع، حيث كان يتقاضى اللاعب مع ناديه السابق ليفربول 20 مليون يورو سنويا، وهو رقم يتجاوز سقف أجور اللاعبين داخل النادي، وهو الأمر الذي يعوق إتمام الصفقة حتى الآن.